السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين والمتابعين، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات الكرة مع العمدة. نقطة من 6، ده حصيلة النادي المصري في آخر مباراتين في الدوري. هزيمة 2-1 من الإسماعيلي، ثم تعادل سلبي مع البنك الأهلي. طبعا دي حاجة محزنة، واللي يزعل أكتر الأداء. عشان كده من حق كل واحد من جمهورنا إنه يزعل، لأن منظر الفرقة فعلا كان سيء. والستة بونت دول كنا عايزين منهم 4 بونت على الأقل عشان نستمر في المنافسة على المركز الرابع. انما انك تخسر 5 بونت مره واحده في صراع موجود فيه الزمالك والاتحاد السكندري والمقاولين وفاركو كمان، محدش من الفرق ده يرحمك او هيستناك لحد ما تصلح اخطائك وتشد حيلك من تاني. وبغض النظر عن مين السبب، سواء الجهاز الفني او اللعيبه او حد تاني، للاسف مفيش وقت للعتاب ومفيش وقت للبكاء على اللبن المسكوب. النادي المصري يوم السبت عنده مباراه مهمه جدا مع الاسماعيلي، لكن المره دي في دور الثمانيه من كاس الرابطه، يعني يا غالب يا مغلوب. يعني حتى التعادل اللي كان ممكن تصبر نفسك بيه وتقول اهو نقطة أحسن من مفيش، مش مسموح بيه. عشان كده أتمنى إن المباراة دي تكون صفحة جديدة بين اللعيبة والجمهور، عشان نستعيد الثقة بسرعة، لأن لسه عندنا كأس مصر ومباريات مهمة جدا في الدوري. عايزين بقدر الإمكان ننهي الموسم نهاية مشرفة تليق بطموحات جماهير بورسعيد العظيمة. مش عايزين أزمات ومشاكل أكتر من اللي احنا فيها. وفي موضوع مهم عايزين نتكلم فيه قبل ما نختم حلقتنا، وهو الجهود المبذولة لعودة مستر كامل أبو علي. الجهود دي بقيادة النجم الكبير إبراهيم المصري، وأسفرت عن اجتماع بين الكباتن طلعت الصيفي وعمرو الدسوقي مع محافظ بورسعيد. وللأسف لقيت ناس زي ما يكونوا مستنيين الاجتماع يخلص من هنا ومستر كامل يرجع من هنا. أكيد طبعا الموضوع مش بالسهولة دي، إلا لو ما كانش الكابتن إبراهيم المصري تعب التعب ده كله في الفترة اللي فاتت. يا ريت نسيب الموضوع ياخد وقته، المهم ينتهي النهاية اللي احنا عايزينها، وهي عودة مستر كامل أبو علي لرئاسة النادي المصري إن شاء الله. أعزائي المشاهدين والمتابعين، إلى اللقاء في حلقة جديدة من حلقات الكرة مع العمدة. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة. دمتم في رعاية الله.